كوكو لي في ان شاء الله كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم جبت لكم ريسيت جديده تاع هذا الكيك اللي خدمته بالبيمو ماشي بلا فارين. تبعوا معايا لي زانغريديون. لهنايا نحتاجوا 5 حبات بيض بحجم صغير ولا 4 يكون حجم كبير بدرجه حراره الغرفه، هذا اهم شيء تكونوا خرجتوهم من قبل. نسحقوا 130 غرام تاع سكر عادي اللي هو كريستاليزي بلس قرصه تاع ملح باش ما نساوهاش، ونحتاجوا لهنايا 2 ملاعق كبيره تاع كاكاو يكون بني ومر ماشي اسود، ونسحقوا كاس معمر مليح من البيبو، يعني يكون معمر الفوق بيمو مرحي غبره ولا اي قاطو تحبوه. ونحتاجوا لهنا كيس تاع وزن 10 غرام خميره كيميائيه اللي هي لا ليفر شيميك. نجيبوا ريسيبيون نحطوا هذاك البيض مع السكر ونحطوا القرصه تاع الملح ونطلعهم بالباتور على سرعه تكون عاليه جدا، يعني اقصى سرعه. هنا لا جينواز ولا كامل لي كريم نقول لكم طلعوهم على اقصى سرعه هكذا باش تمد لكم نتيجه مليحه وما تطولوش معاها. يعني لهنايا انا خدات لي حوالي 10 دقائق وانا نطلع فيها بلو على اقصى سرعه توجور حتى وين تولي لي يولي خليط كريمي ويولي الشكل ديالو ابيض. دوك تشوفوا معايا لهنا في لا فيديو، يعني حاجه راهي فريمون سهله. وهنا هاد لا ريسيت ما نحتاجوش الفارينه في هاد لا جينواز، يعني جينواز بدون فارينه. فوالا لهنا راه طلع الخليط ديالي معايا بشكل خليط كريمي لونه ابيض. ومن بعد لهنايا كي يطلع لي فوالا نحبس بلو باتور لو طون اللي ندير 2 ملاعق كبيره تاع الكاكاو اللي قلت لكم بني ماشي اسود، تكون الريحه ديالو مليحه هكذا باش تضمنوا يخرج لكم لو غو ديالو مليح. ومن بعد نغربلو بيان سور باسكو على بالكم بلي الكاكاو يكون معمر بالكريمون، ونزيد نميلونجيه مع هذاك الميلونج ديالي الاولاني بلو باتور على سرعه توجور عاليه. ومن بعد كي يتخلط كامل نحبس لهنا كامل الخدمه ديالي بلو باتور، تما ما نحتاجش الباتور، خلاص سي بون خدمه تاع لو باتور لهنايا. تقدروا ديروا هاد لا ريسيت تاني بلو بيتران. ومن بعد كي نحبس ندير كيس تاع خميره كيميائيه اللي قلت لكم وزن 10 غرام والكاس معمر تاع بيمو ولا قلت لكم ديروا غاطو اللي حبيتوه. نخلطهم بالسباتول من تحت للفوق كيما لا جينواز نورمال، كيما ديروا لا فارين من تحت للفوق باش ما نحبطش هذاك القوام اللي كان من قبل حتى وين ينسجموا كامل المقادير. فوالا يعني حاجه راهي فريمون سهله. ومن بعد لهنايا مور ما ينسجموا لي المقادير راح نوري لكم القوام ديالو كيفاش يجي. فوالا هاوليك القوام ديالو. نجيب سنيوه فرشتها بلو بابي كويسون، لهنا اوبليجي يكون عندكم بابي كويسون. ومن بعد نفرغ كامل هذاك الخليط ديالي. انا لهنا البنات راني خدمت 3 من هاد لي جينواز، تما راني وريت لكم وحده برك وزدت خدمت 2 واحد اخرين باش ندير طبقات. تما المقادير هادو ما عطيت لكم مقادير تاع وحده برك، نتوما ديروا 2 واحد اخرين باش تقدروا ديروا 3 طبقات. هنا نسويه كامل وندخلها له الفوق، شعلته على 180 درجه، شعلته 10 دقائق من قبل. شعل من تحت ومن الفوق تاخذ لكم من 12 حتى ماكسيموم 15 دقيقه. هنا لو طون اللي راهي في لو فوق نوجد لو سيرو ديالي. نحتاجو كاس معمر تاع سكر يكون عادي اللي هو كريستاليزي، ونحتاجو 2 كيسان تاع الماء ملعين نورمال، ونحطهم لهنايا فوق النار على نار متوسطه. غير نشوف هذا الخليط بدا يغلي يخرج لي في هذوك الفقاعات، نحسب له 13 دقيقه ونطفي عليه. مور ما نطفي عليه نفرغوه في بول باش يدفى لي تمتم، ونكهو لهنايا. مور ما يدفى ندير له نكهه القهوه ولا تقدروا تخلوه نورمال هكذاك بلا حتى نكهه. درت له ملعقه صغيره تاع قهوه سريعه الذوبان ونخليها على جهه يبرد مليح. نجيو لهنا نوجدوا لا كريم شانتيي ديالنا. نحتاجوا كاس معمر تاع حليب يكون بارد ولا ماء بارد جدا، ونحتاجوا تاني كاس تاع بودره الشانتيي و2 علب تاع دانيت ذوق شوكولاته، تقدروا ديروا الذوق اللي حبيتوه. نفرغ هذاك الحليب مع لا بودر شانتيي ونبدا نطلع فيهم نورمال كوم اون كريم شانتيي اللي ما فين نديروها على سرعه تكون عاليه. كما سبقت قلت لكم توجور لي جينواز لي كريم هادو كامل ديروهم على السرعه تكون عاليه، لا فيتاس لازم تكون عاليه. ومن بعد لهنايا نطلعها نورمال حتى وين يتشكل عندي خليط كريمي تاع كريم شانتيي اللي نعرفوها. فوالا كما راكم تشوفوا معايا لهنا في لا فيديو. نحبس تخلط ونفرغ عليهم 2 علب تاع الدانيت ذوق شوكولا. هنايا للعلبه 90 غرام، تسمى الوزن تاع العلبه الواحده 90 غرام. فوالا ني فرغتهم كامل ونعاود لهنايا نولي نخلط فيهم بلو باتور توجور على سرعه عاليه، لا فيتاس عاليه
توجور يا البنات لازم لا فيتاس عاليه، ما ديروش سرعه منخفضه بعد تفسدوا لي زانغريديون هكذاك. على شوفوا هاد النقاط اللي تكون نقاط صغيره هما المهمه، على بها نركز لكم عليهم بزاف. هكذا نخلط مليح. هاليك وريت لكم لهنا بلي لا فيتاس عاليه حتى وين ينسجموا برك. هاد الدانيت يزيد لنا في الفوليوم تاع هاد الخليط ويزيد يخليه يتماسك مليح. ومن بعد لهنا كانت عندي شوكولا تارتيني بقات لي هذه اختياريه، انا زدت درتها، تقدروا تستغناو على هذه المرحله. ومن بعد نخلطها قسمه تنسجم معاهم ونحبس وندخل لا كريم ديالي الفريجيدير تريح على الاقل نص ساعه قسمه تحكم روحها. هنا فوالا هاوليك لو بسكوي ديالي كما قلت لكم بلي انا درت زوج واحد اخرين وخرجتهم خليته برد يعني مليح. ومن بعد نجيب لو سيرسو ديالي، انا درت لهنا درت شكل تاع قلب، كان شكل تاع القلب ديالي حجم صغير كامل يعني ماشي صغير بزاف، وتقدروا ديروا مدور تقدروا ديروا مربع مستطيل اللي حبيتو. هنايا فوالا نوريكم في القوام ديالها. ومن بعد نجيب لهنا بابي كويسون ولا نيمبورط كال بابي تحبوه، قطعته على الشكل تاع لو سيرسو ديالي. ومن بعد حطيت الطبقه الاولى من لو كيك من لو بسكويت ديالي بلوتو. ومن بعد ندير هذاك لو سيرسو، لهنا لازم ندير لو سيرسو باش يكون كامل على مستوى واحد. ونجيب هذاك لو سيرو اللي وجدته معكم خليته برد مليح ونشرب الطبقه الاولى مليح. هنا ما تحقوش تشربوها بزاف لانه هذا البسكويت ديجا هو راه رقيق واصلا يجي هو شويه مشرب، دونك ما تحقوش تشربوها بزاف. ومن بعد نجيب هذيك لا كريم شونتي اللي وجدتها معكم نديرها نسويها مليح. هنا ما تكتروش بزاف ما بين طبقات لا كريم شونتي، ديروا حاجه قليله. ومن بعد لهنا نزيد نحط الطبقه الثانيه نزيد نشربها بلو سيرو. قلت لكم ما تشربوش بزاف لانه هو يجي اصلا مشرب. نزيد ندير هذيك الطبقه تاع لا كريم شونتي اللي وجدتها معكم. قلت لكم خلوها واحد نص ساعه هكذاك في الفريجيدير، ما تكتروش بزاف ما بين الطبقات. نحطوا الطبقه الاخيره نشربها ثاني. لهنايا لازم تشربوا الطبقه الاخيره، شربوها مليح. ومن بعد نبداو نغلفوا في الكاكا ديالنا بلا كريم شونتي، نغلفوها مليح. هنايا لازم الوجه تاع الكاكا ديالنا يكون مسوي مليح، سووه تري بيان فوالا هكذايا. نحو الزياده هذيك نحوها. انا لهنا لا سباتول هذيك اللي نسوي بها كانت بزاف كبيره ما قدرتش نكمل بها، دونك سي بور سا كملت بهذه. من بعد ندخلها ساعه كامله للفريجيدير للكونجيلاتور بلوتو، لازم هنا ساعه كامله باش تحكم روحها. من بعد مور ساعه خرجتها من الكونجيلاتور، راني نحي فيها من هذيك لو سيرسو، خلصت الخدمه تاع لو سيرسو. ومن بعد نجيب هذيك لا كريم شونتي ديالنا ونغلف بها الاطراف. هنا ما يهمش نغرفوهم بزاف باسكو اصلا تتغطى بلا غاناج. نغلفوا هاد الاطراف باسكو ما غلفتهمش من قبل، وراني نزيد نسوي في الوجه تاع الكاكا ديالنا وندخلها لو طون هذاك اللي باش نوجد فيه لا غاناش ديالي، نعاود ندخلها للكونجيلاتور. نجيو نوجدوا لا غاناش. هنا بوغ لا غاناش نحتاجو كاس غير ربع تاع كريم ليكيد خاصه بالحلويات و160 غرام تاع شوكولاته بالحليب ولا شوكولا سوداء. نحط لا كريم ليكيد ديالي فوق النار تمتم تسخن مليح لواحد 2 دقائق وتكون سخنت باسكو ماهيش كونتيتي كبيره. ومن بعد نجيبها مباشره نفرخها فوق هذيك الشوكولا ديالي، نخليهم واحد 15 سكوند هكذاك قسمه تطلق روحها شوكولا. ومن بعد نخلطهم لو طوني راني نخلط فيها، هما راهم ينسجموا مع المكونات مع بعضهم. ومن بعد انايا لهنا راني ندفي فيها او ميم طون باسكو لهنايا ما نقدرش ندير لا غاناش ديالي تمتم على لو غاتو ديالي يعاود يذوب لي هذيك لا كريم. ومن بعد لهنايا لو غاتو ديالي جبته من الكونجيلاتور حطيته فوق غرياج، لهنا لازم تحطه فوق الغرياج هذايا ونفرغ عليه لا غاناج. هنايا باش يطيح هذيك لا غاناج من تحت طيح كامل. ومن بعد هذا كاع حنريكوبيريهم هذيك لا جينواز لا غاناج واش قاعد لي ملا شونتيي حنخدم بهم لي فيغين ولا لي اسمهم امباسادور. فوالا لهنا نعاود ندخل الكاكا ديالي داخل الكونجيلاتور نخليها ساعه كامله. كما تعرفوا لا غاناج ما تجمدش تحكم برك روحها. ومن بعد نجيو لهنايا نزينوا بهذا شبيه الاوريو ولا كاينين بزاف لي مارك في الاسواق تلقاو عده ماركات، كاين اوريو كاين بزاف الشبه ديالو. نفتحوا على زوج نحيلوا لا كريم ونلصقوا كامل نزينوا كامل به اونطوري هذوك
للجوانب كامل. ومن بعد لهنا يبقى التزيين اختياري. انا فوالا راني شاركت معكم كيفاش زينتها هكذا باش تدو اون ايدي. فوالا هاي اللي كيفاش زينتها فريمون حاجه بسيطه. درت هذاك الكاطو اللي قلت لكم شبيه الاوريو قسمته على زوج. ومن بعد لهنا جبت شوكولا كانت عندي. ومن بعد لهنا ثاني كانت عندي شوكولا دوبتها ودرتها اشكال حطيتها في الكونجيلاتور جمدت وزينت بها. ومن بعد لهنايا في الاخر رشيت عليها كاكاو بني باش هكذا يمدلنا لمسه شابه. فوالا هذه هي لا ريسيت. كيما قلت لكم بلي من هاد لا ريسيت راح يكون كاين جزء ثاني تاع لا فيديو اللي هما لي فيغين هادوك ولا امباسادور واش تبقى كامل من هاد المكونات اللي خدمت بهم راح نخدم بهم هذوك لي فيغين ويجوا بزاف بنان. ما تنساوش تخلوا لي البنات كومونتير جيم وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه ديالي هكذا باش يلحقكم كلش جديد. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. نخليكم على خير. باي باي.